صباح الخير وصباح النور عليكم البنات. كي دايرين؟ هذا البارح صورت هذا الفيديو البارح الجمعة، كما كتشوفوا 8:10 دقائق والظلام والشتا ما شاء الله كطيح. كنت غندي بنتي للمدرسة، انا راه ديتها ما عطانيش خاطر نصيفطها في الظلام. غادي نصيفطها ورجعنا نبقى في الدار، نبقى عقلي مشوش نقول وصلات ما وصلات، الله يستر ما تعرف شنو كاين في الدنيا. المهم وصلتها وجيت هنايا ركنت تحت العمارة كنتسنى غير تسحى شوية الشتا باش نهبط. ما شاء الله ما شاء الله الشتاوات اللي ضربات من الفجر من 7 بدات هكاك. ايوا الحمد لله على هاد الشتي واللهم لك الحمد. هنا راه كنت كنهضر معاكم ونسيت الراديو مطلوق وراكم عارفين على ال copyright. ايوا صافي قطعت الصوت ودرت لكم هنايا تسجيل اخر. كما قلت لكم اللهم لك الحمد على هاد الشتيوه، على الاقل كتغسل الدنيا من الغبرة وكتغسل حتى القلوب شوية. ايوا هاد العام نتمنى والله يجي الربيع زوين يكون العام زين. اللهم لك الحمد. ايوا انايا غادي نمشي ان شاء الله الرحمن الرحيم نفطر، نوجد ليا الفطور. صافي الواحد ما بقى له ما ينعس، راه صافي النهار دغيا دغيا تيطير. يلا ما تجي فين دوري ديري هادي ديري هادي، صافي الغدا وجد. خص ان شاء الله الرحمن الرحيم ملي تجي بنت عندها امتحان خصها تجي تتغدى. ايوا هنا كما كتشاهدوا غنشارك معكم البنات هاد الزيتون، طريقه الزيتون. اول مرة بصراحة كندير الزيتون في الدار وصدق ليا زوين بزاف. شريت الزيتون، هاد القرعة راه كانت عامرة كل مرة كنهز منها. شريت الزيتون درته في هاد القرعة وخويت عليه الملحة الحية. ما تغسلوش الزيتون البنات، ديروا الزيتون هاك كما كتجيبوه تشريوه من الزيتون خضر تشريوه، جيبوه حطوه في شي بيدو ولا قرعه. ما بغيتش نشري بهذا غنكثر عليا قوة التخربيق، هذا منين يسالي غنرميه. هذه هي الملحة الحية. هانتوما بالنسبة للدول العربية الملح الخشن حطيته في الزيتون من غير مويه من غير ولا شيء، حطيت غير هذاك الزيتون والملح الخشن وحطيته في القاروره في القرعة وصافي وخليته. وعرفتي ما شاء الله سيمانه طاب. انتما كتشوفوا هذاك المربى المندرين اللي درت معكم داك النهار، confiture ديال المندرين. ايوا هانتوما درت تبارك الله جوج ديال القراعي، وسديت عليهم صافي. كل مرة كنجبد منه، وداك المرجان داك الماء ديالو ما كنرميهش، ملي كنكب الزيتون تيتكب داك الماء ديالو، كندير واحد المحكون وتنعاود نرجع داك المرجان ديالو فيه وصافي، وحطوه في شي بلاصة فين ما بغيتو. انا راني وجدت اتاي غادي نفطر. والله الا جا الزيتون زوين بصراحة، صوبته لاول مرة كنديرو في الدار والله العظيم. كانت الوالدة الله يرحمها كانت كتصاوبو، وانا عمري صراحة ما زعمت عليه، ولكن هاد المرة جربته وجا زوين وهو به باك كنفطر. ما تعرفي الزيت البلدية غالية والله العظيم الا وتقول كنشريو الداب. شريتها وتقادات ليا. ودابا مع الزيتون هانتوما كتشوفوا هنايا دابا في الضو، هانتوما سيمانه تبارك الله طاب ولا غزال. وكل مرة شدوا داك القرعة وبقاو تخضوها.